سلام حبابي الغاليين، ان شاء الله تكونوا بصحة وعافيه وبخير ومهنيين. هذا الفيديو راح نديرو لكل مرأة راهي تعاني من مشكل واش نطيب الغداء واش نطيب العشاء. اذا كنتي عندك هذا المشكل ما عليك غير انك تشوفي الفيديو هذا حتى للاخر، على بالي بلي راح يفيدك، سواء كنتي ماكثه في البيت ولا عامله، على بالي بلي راح يفيدك. يمالا نقول لك غير اكتبي وروحي طيبي بلا ما تخمي. قبل بصح ما نديرو هذا الجدول الاسبوعي، انا ديما كيما راكم تشوفوا فيا ن préparer كلش. وقبل ما تديري الجدول الاسبوعي لازمك تجوزي على واحد النقاط بزاف مهمة، لازمك تاخديهم بعين الاعتبار باش ديري الجدول هذا. اول حاجة تاخديها بعين الاعتبار هي عدد افراد الاسرة. ماشي كيما تطيبي العدد افراد قليل كيما البزاف، ماشي كيف كيف. هذه اول حاجة. ثاني حاجة نوع العائلة. كاين عائلات صغيرة اللي متكونين من الاب والام والاطفال، وكاينين عائلات الكبيرة اللي يزيدوا يدخلوا فيهم الجد والجدة، وهذه ثاني لازمك ديري حسابها، لانه الجد والجدة ثاني عندهم نظام غذائي يعني ماهوش كيما صغار. ثالث حاجة لازم تاخديها بعين الاعتبار هما الاطباق المفضلة تاع كل واحد من افراد العائلة تاعك، هذه بزاف بزاف مهمة. رابع حاجة الميزانية، كل واحد ومقدوره. انا هذا الجدول اللي راح نشاركه معكم، انا من عائلة المتوسطة الدخل، يعني الا كان كنتي متوسطه الدخل على بالي بلي الجدول هذا راح يفيدك بزاف، ولا كان راكي لاباس بيك ربي يزيدك ان شاء الله تقدري تديري هذا الجدول وتديري كل شيء باللحم وكامل. انا هو اللي نعتمدو يعني في داري. كما راكم تشوفوا انا وجدت جدول تاع 15 يوم، وهذا جدول تاع 15 يوم ثاني يعني تاع شهر كامل. وهنا نكتب الاطباق يعني اللي راهم ياكلوهم العائلة تاعي، كما هادو الاطباق الرئيسية رايحة نقراهم لكم، ولا حبيتو ديروا capture écran هكذا باش تديو فكرة على الاطباق الرئيسية. كاين كسكس، تليتلي، رشته، شخشوخه، دولمه، تريده، كاين زفيطي، العصبان، المسفوف، البركوكس، طاجين الزيتون، المتوم، بوزلوف، كاين الكارانتيكا ولا كارانتيتا كما تقولوا، كاين سكسو فيسار، نديرو حنا بالشتلوح، كاين طاجين شوفلور، سفيريه، طاجين الجبن، كاين كراطان الخضر، الحوت بانواعه، كبده مشرمله، كاين بطاطا بالكوشه يعني بطاطا نديروها في الكوشة، كاين طاجين جلبانه، sauté تاع l'haricot vert والبطاطا، roulé الدجاج، الارز، كراطا باذنجان وتمقفولت. هذا طبق تقليدي قبايلي. هنا بالنسبة للشربات والحساء يعني les soupes، كاين شوربة فريك، شوربة دويده، لوبيا، عدس، حساء الجبن يعني la soupe de fromage، حساء الخضر والعدس الاحمر، بزاف بزاف مليحة هاد la soupe، شوربة لسان الطير، شوربة pois cassés، حريره، شوربة الخضر والدجاج. هادو بالنسبة للشربات. والعجائن، العجائن كاينين لهنا في الاطباق الرئيسية. وهنايا كتبت غير سباغيتي بال thon ولا ب la sauce bolognaise ندير لها شوية viande hachée ولا المقارون. هادو بالنسبة للاطباق الرئيسية، الحساء والشربات والعجائن. وبالنسبة للمخبوزات والمملحات انا نديرهم مع بعضهم يعني ما نفصلهمش. كاين البوراك، المحاجب، كاين بغرير ولا تغريفين كما نقولوا، كاين كسرى، رخساس، كاين اغروم، مطلوع، المبسس ولا كاين يقولوا لها الحرشه، كاين ثاني كيما نقولوا هادو كامل. دركا نجيبهم لكم les salés، فطائر محشيه، كوكا، بيتزا، تقدري ديري سوفلي، مقلوب، تاكوس، شاورما، كسره محشيه، حنايا نقولوا لها كسره الشحمه يعني في الشرق، البطبوط، المعارك ولا المسمن، كاين كرواسون مالحين. هادو بالنسبة للمملحات. انا درت غير واش ياكلوا يعني افراد الاسرة تاعي. انتي تقدري ديري كلش، قلت لك هادو لازم تديريهم على حساب الافراد الاسرة تاعك، لازمك تكتبي هاد القائمة تاع المواكل باش هكا يجيك الجدول ساهل ماهل وما تديش كامل وقت فيه كي ديريه. بالنسبة للسلطات عندي كؤوس ال macédoine بالكريمه، عندي سلطة سيزار، كاين سلطة تاع ال betterave والجزر، وانا نكتب معاهم الحميص الحار والحلو اكيد، وسلطة تاع باذنجان مشوي. بالنسبة للتحليات انا هذا هو ال côté اللي يبني، واش نقول لكم لازم نديرو يعني انا في السمانه هذا يسلكني ونحبو بزاف، que ce soit نديرو العشية للقهوة ولا في الليل للسهره. كاين عندي بريوش محشي بكريمه pâtissière، الحلويات الجافه على بالنا بزاف، كاين حلويات الجافه كل وحده واش تحب دير، كاين بسبوسه موسكوتشو، ولا كروكي، كاين تحفولت ولا اللي اسموها المشوشه، كاين تحليات كؤوس شوكولا، كاين تيراميسو، donuts، madeleine، كاين كؤوس بكريمه الليمون ولا panna cotta. تحلية اللوتس، كاين تشيز كيك، تحلية شوكولا، تحلية بالبرتقال، دركا راهو وقت ونقدروا نديروه، وكؤوس tarte الليمون ولا les tartes au citron. هادو بالنسبة للقائمه. درك انا راح نعمر معاكم الجدول تاعي اللي راح نديرو السمانه هذه والسمانه الجاية، يعني تاع 15 يوم كاملين. انا هذا الجدول يخرج عليا ويوالمني ويوالم افراد الاسرة تاعي. انتيا الا كان خرج عليك ديري، ولا كان ما خرجش عليك بدلي فيه على حسب واش حبيتي نتيا. انا نبدا الاسبوع تاعي بنهار الحد. نهار الحد ندير طاجين جبن، ندير طاجين جبن في الغداء، وفي العشاء ديما ندير les soupes، يعني حوايج خفاف. انا حندير شوربة دويده. انا في العشاء نحبو نديرو غير حاجة خفيفة، يعني ما نحبش خلاص ندير اطباق ثقيلة في العشاء، هذا باش الانسان يكون يعني خفيف في الليل كي يرقد. نهار الاثنين رايحة ندير تليتلي، كاينين اللي يطيبوه ب la sauce blanche ولا la sauce rouge. انا الحقيقة نطيبو ب la sauce rouge في اغلب الاحيان، داريس برك يحب لي شوية من داك نطيبو ب la sauce blanche. يعني انا راح نخمم دركا نشوف مع روحي يا نديرو ب la sauce blanche ولا la sauce rouge. في العشاء راح ندير بطاطا في الكوشة. بطاطا في الكوشة تقدري تديريها غير ب les carcasses، يعني بالجوانح هذوك تاع الدجاج وكامل، يعني ما تدخليش فيها طرف تاع اللحم بزاف ولا، يعني هذا بالنسبة اللي يديروا جدول اقتصادي. انا موالفه نديرها بالجنحين يعني تاع الدجاج. بالنسبة لنهار 3، انا نهار 3 sacré لازم ندير فيه الحوت. الحوت نرافقو مع الرز. هذاك الحوت كل مرة كيفاش نديرو، مرات نديرو مقلي، مرات نديرو في الكوشة، مرات نديرو كفته، مرات نديرو soupe. ça dépend على نوع الحوت هذاك اللي نشريه. الا كان كيما نقولوا سردين ولا ساورير، يعني هادو الحوت صغار نديرهم كفته ولا soupe. la dorade ولا ال filet de sole ولا هادو اكيد راح نديرهم في ال four، يعني في الكوشة. واذا كنتي يعني خدامه تقدري نهار 3 ما ديريش الحوت هادي، ديريها في بلاصة نهار السبت، يعني في السبت راكي في الدار تقدري ديري الحوت عادي. انا نشريه مرة واحدة في الاسبوع، على بالنا بلي راه مليح بزاف، surtout الاولاد فيه اوميغا 3، راه مليح للذكاء وكلش، même الكبار لينا حنايا لازم au moins مرة في السمانه واحد ياكل الحوت. واكيد ما نديروش وحدو، ديما نديرو يعني نافق معاه الروز. بالنسبة للعشاء درت شوربة تاع لسان الطير. بالنسبة لنهار الاربعاء راح ندير عدس ونرافقوه مع les frites وندير معاه بيض مغلي. انا افراد الاسرة تاعي هكا يحبوا ياكلوه، واللي يعني ما تحبش تزيد بصح كاينين اللي ما ياكلوش، يعني كاين ديما المقنزعين، عندك عبد ولا زوج في الدار مقنزعين وما يحبوش ياكلوا، بالك ما ياكلولكش العدس ولا داك les frites راح يسلكك. ولا ندير تحفوله المرقه، هي تاني يكون فيها العدس، يعني وحده من الزوج دوك نشوف. وفي الليل راح ندير سوفلي ولا ندير كوكا، يعني هاد النهار الاربعاء درك نشوف مع روحي كيفاش ندير. نهار الخميس راح ندير سباغيتي. انا نطيبها بزوج طرق، يعني كافراد الاسرة تاعي يحبوها، يا نطيبها ب les boulettes تاع ال viande hachée ندير la sauce bolognaise، يعني la sauce تاع طماطم bolognaise، ولا نديرها بال thon، يعني سباغيتي هذيك بال thon. بالنسبة للعشاء رايحة ندير كراطان تاع الخضر. انا نطيب الغدا والعشاء مع بعضهم، يعني نطيب كل شيء الصباح باش في الليل ما ندير حتى حاجة، sauf هادو les salés راني نوجد كلش، يعني الحشو تاعهم في النهار، وفي الليل الساعة نوجد la pâte ونطيبهم parce que يتاكلوا سخون. نهار الجمعة طبق تقليدي، اكيد العائلة كامل ملمومه في الدار لازم يكون طبق تقليدي. حنا généralement نديرو السكسو، يعني الكسكس. انا نديرو يعني نقسمو على زوج، يعني هذاك السكسو اللي نفورو راح نديرو ب la sauce rouge، نديرو باللحم ولا بالدجاج اللي عندي في الدار، وراح نديرو تاني بالخضره اللي نسموها حنايا القبايل تمقفولت. انا نحبها بزاف بزاف لانه وليدي ما ياكليش اللحم كيما على بالكم، راح نديروها بالخضره ونزيد لها البيض مغلي. هذه تمقفولت هكا تندار، يعني راح نقسمها على زوج. بالنسبة لنهار السبت راح ندير في الغداء محاجب، وفي الليل العشاء راح ندير كباب. هذا بالنسبة للاسبوع الاول. بالنسبة للاسبوع الثاني رايحة نبدا ندير الطبق الاول هو جواز تاع الجلبانه بالخضر. انا هذا الشيء اللي راني نطيب فيه كامل، راكم شفتوني الخضر تاعي واش شريت، شفتوا القضيان تاعي واش شريت، على حسب القضيان تاعي راني درت الجدول الاسبوعي تاعي. هذا راح ندير جواز تاع الجلبانه بالخضر، ولا راح ندير الجلبانه راح نقول له يجيب لي شوية بسباس parce que ما جابها ليش، الا جاب لي بسباس راح نطيب طاجين جلبانه بالبسباس. ها وفي العشاء راح ندير تاكوس. نهار الاثنين راح ندير مقارون، وديما قلت لكم ندير les pâtes يا la sauce blanche ولا بالخضره. المرة هذه يا ندير هذيك المقارون ب la sauce fromage ولا نديرها بالخضره، يعني la sauce rouge، وحده من الزوج. درك نشوف. في العشاء راح ندير حساء الخضر بالعدس الاحمر، بزاف بزاف مفيدة، ونحب نديرها لداغيس لانه لازمو يكون ياكل الحديد وكامل باش ما يديرلوش l'anémie. على بالكم الاولاد تاع دركا كيفاش مقنزعين، انا نقول لهم مقنزعين ما ياكلوا والو، لازم تولي اخصائية تغذية باش ياكلوا لك وتسلكي راسك معاهم، لازمك تكلخي لهم في كلش. الثلاثة راكم على بالكم ديما sacré الحوت كيما راهو، قادرة نديرو في العشاء وندير طاجين شوفلور في الغداء، يا ندير في العشاء لهنا راني درت طاجين شوفلور ولا كريات شوفلور بالكريمه في الفرن، يعني تاني يعتبر شغل طاجين ولا كغاطا. دركا راح نخليهم كيما هكا ولا نقلبهم في راسي ونقلب الغداء هو العشاء والعشاء هو الغداء. بالنسبة لنهار الاربعاء، نهار الاربعاء راح ندير ال sauté تاع l'haricot vert مع البطاطا. ال sauté هذا بزاف يحبوه يعني افراد الاسرة تاعي، بزاف بنين. des fois نديرو بالدجاج، des fois نديرو باللحم. يعني انا اللحم، اللحوم الحمراء قلت لكم انا ما نشريهمش، يعني ما ناكلوهمش، ناكلو beaucoup plus غير الدجاج والحوت. كل واحد كيفاش يحب يدير، كل واحد ومقدوره. في الليل راح ندير كراطه تاع باذنجان ولا نديرهم croquettes ولا برانيه. انا على بالكم شفتوني في الخضرة تاعي شريت باذنجان، يعني راح نطيب وحده من هاد الاطباق، يعني يا ندير كراطه باذنجان ولا croquettes ولا ندير براني. بالنسبة لنهار الخميس حندير شوربة فريك وندير معاها بوراك، وفي العشاء راح ندير خبزه السلق ولا ندير اصابع السلق ب la sauce، ندير شوية معاهم la sauce هكا طوماط معاها شوية تاع الحميصه، هذه بزاف تاني بنين. نهار الجمعة راح ندير شخشوخه وندير دولمه، يعني ندير غدا وعشاء. قلت لكم ديما انا الزوج ما يحبش ياكل لي شخشوخه، اكيد راح ندير له واش يحب هو، يحب دولمه، ونخليها تاني العشاء، يعني ندير quantité اللي تكفينا الغدا والعشاء. نهار السبت راح ندير la purée ب les escalopes ولا بالمرقز، وفي الليل في العشاء راح ندير شاورما ولا مقلوب. يعني نهار السبت انا toujours ندير حوايج خفاف parce que نخرج برا، يعني نخرج باش نقضي، نخرج نحوس نحي على خاطري وعلى بالي، يعني ندير اطباق خفيفة. راح ندير purée، وفي الليل راح ندير شاورما مقلوب، يعني راح نوجد لهم كامل الحشو في النهار، وفي الليل الساعة نديرهم تمتم يوجدوا يعني في وقت قصير. كما راكم شفتوا هذا جدول متنوع فيه كل شيء، فيه les pâtes، فيه شربات، فيه les gratins، فيه انا ما نديرش بزاف مقليات كما راكم تشوفوا. جدول راهو صحي متنوع، على بالي بلي راح تدوا بزاف منه افكار. ان شاء الله يا ربي نكون فدتكم، ان شاء الله عطيت لكم افكار بهذا الجدول الاسبوعي. انا على بالي راح تربحي صحتك وتربحي جيبك وتربحي وقتك وما تبقايش ديما تخمي. هذه الطريقة راح تنفعك بزاف بزاف. نقول لكم بقاو على خير يا وجوه الخير.